I want to have 18. Hard work pays off. ونجحت فيه الحمد لله بمعدل 18-35. Salut internet, ça va معكم شمس الدين. جيسبر تكونوا بيان مع الصيف مع لي فاكونس. فات عام مليح وكبير وطويل. سيتي مون باك، جي باسي مون باك سيت اني ونجحت فيه الحمد لله بمعدل 18-35. يافي ان دوموند باش ندير لكم فيديو باش تستفادوا الناس اخرين وفيدوا الناس بزاف بالنجاح وطريقه النجاح، سورتو اللي كاين بزاف ناس تحصل باش تعرف كيف تنظم وقتها ولا باش تخدم في سنه الباك. C'est pour ça لازمنا نبارطاجيو l'expérience. J'ai décidé de partager mon expérience avec le bac, bac scientifique surtout parce que j'étais scientifique. ان شاء الله تستفادوا كامل وتباسيو تبارطاجيو الناس بزاف ناس لا فيديو باش يستفادوا و باسكو النجاح يجي ابري عمل تما يكون فيه بزاف خدمه، فيه بزاف تعب. فات عام كبير ما قدرتش ندير اوكين فيديو سنه، يافي دو لا بريسيون، يافي دو ستريس. ميم شويه وقت يكون عندي فراغ سنه نرتاح شويه باش نقدر نربروني لي زيتود. بون كي نهضروا على الباك سي اون اني كوم لي زوتر اني، مي شويه فيها لا شارج تما عام كيما السنوات الاخرين. وشو لا شارج كاينه باسكو لي موديول كاين بزاف لي موديول سيرتو بور لي سيانتيفيك. 3 ماتيير برينسيبال اللي هما مات فيزيك سيونس. بور لي زوتر ماتيير ثاني كيما ليستواج جيو الاسلاميك العرب. لازم في الباك باش تتميز لازم يكون عندك لازم تخدم في جميع المواد باش تكون عندك تميز مليح. اذا انا نجحت السنه بمعدل 18-35 وحبيت نبارطاجي معكم لا ريوسيت هذه باش تستفادوا بتاتر من لي كونساي اللي ندير لكم ولا بتاتر كونساي يجيبهم بلايص اخرين. لازم الانسان واش تروحوا للباك. بون الباك كيما قلت لكم دركا هو مش عام سبيسيال ولا عام كبير بزاف، تما عام تحتاج تكون فيه اجور مالغي لا شارج كاينه، مي لازم الانسان يكون اجور. على بريمي كونساي لازم تكون اجور في خدمتك، تخدم شاك جور دير ان بروغرام. بيرسونيلمون جي في مون بروغرام بيرسونيل باسكو كندير بروغرام تجيبو من الانترنت ولا قادر ما يخش عليك، قادر نتا ناقص باغ اكزومبل ناقص في سيونس ولا ناقص في سيونس ناتوريل ولا ناقص في فيزيك، تجي بروغرام تاع واحد ماتيلام ولا واحد ناقص في المات. سا سفي با. تما لازم الانسان يقعد مع روحو يدير ان بروغرام، لازم يدير ان بروغرام ويراقب روحو اسكو قاعد يافونسي فيه ولا لا. هذه بور لي زيتود تما شاك سيمين عندك ان بروغرام. اذا درت بروغرام مليح تقدر تخدم به 2-3 سيمين تشوفوا اذا مليح تكملوا بها 1-2 كيما انا درت ان بروغرام بتاتر نقول من سبتمبر حتى جونفي فيفري ومن بعد من ابري مارس ولا خدمت بانوت بروغرام تما تعدل اللي يخرج عليك بتاتر مع الاول دير شويه بزاف لي ماتير سيانتيفيك من بعد لي ماتير ليتيرير. لازم الانسان يعدل شويه الاخر تاعو يكون كونفيون بيان سور في روحو. بون بور كيما قلت لكم لازم يكون الانسان اجور. بور لي ماتير كونسيرنون لي ماتير الباك ساعه الباك ما لازمش تكون يعني تري اكسيلون باش تجيب الماين اكسيلونت في الباك باسكو افون انا في 5 جي 9/10 في البي ام جي 17/90 مي في الباك جي 18/35. تما الانسان لازم في الباك سي با سالمون لي زيتود تاع الباك، الانسان لازم يكون يقرا مليح من الاول ويقرا باش يفهم، يقرا حوايج يفهموا على حقيقتهم. باغ اكزومبل كي تقرا سيونس ما تقراش على جال دوفوار ولا ميم سي اللي تفرجوا فيهم في بريمير دوزيام اني ما يقراش على جال سالمون لا ماين ولا سالمون لا نوت تاع ليكزامان تاعو، يقرا باش يفهم الحاجه فريمون يفهمها داخل باسكو تفهمها ما في التيرمينال تما راح تجيب الفروي تاعك، تما تجيب الفروي تاع الخدمه تاعك بوي سي تو. نشوفوا شويه ديتاي داخل تاع لي ماتيير في الباك. دونك عندكم بور لي سيانتيفيك باسكو جيتي سيانتيفيك عندكم مات فيزيك سيونس بلس عرب اسلاميك هيستوار جيو فرونسي انجلي بيان سور و سبور ما كنتش ندير بزاف سبور باسكو الوقت تاعكم كامل يكون نحكم بلي زوتر ماتيير. بون في لي ماتيماتيك نبداو بلي ماتيماتيك سبيسيفيكمون ما حاجه سهله ماشي حاجه صعيبه بزاف. لي مات حاجه تقراها il faut appliquer, il faut pratiquer, il faut résoudre l'exercice بزاف خلاص من لي زانال ولا من لي ليفر سكولار. لي سكولار ثاني لازم تحلوا بزاف منه تمارين. تبعوا الشيخ واش يقول لكم ولازم ما كانش لي زابسونس في المات باسكو المات اون فوا تابسونتي في بلاصه ولا في سيونس ولا سي بون ما تلصق في بعضها. ماشي كيما باغ اكزومبل نقولوا سيونس فيزيك ولا ممكن ساعات تعطي حاجه من بعد تريكيبيرها من لي كور بارتيكولير ولا لي مات لازم ديما حاضر، لازم ديما فاهم وتفهم صح تفهم الحاجه هذيك صح تسقسي تحل التمارين. اذا ناقص لازم كدير دي كور بارتيكولير في لي ماتيماتيك
هذا ما كان، ما ماكش ناقص، لازم لك سيرتو باش بور افوار 19 20 في لي ماتيماتيك، لازم لك دي كور وين تحل تمارين بزاف اذا ماكش تحل في الدار بيان سور. نصوتي الفيزيك، فيزيك بروغرام فريمون حلو و que vous allez apprécier certainement parce que الفيزيك حوايج اللي تحس بهم اللي تعيشهم في حياتك. je vous donne les exemples تاع النوكليير اللي تفهم صح كيفاه الانرجي نوكليير راهي تجي، ليكزومبل تاع الالكتريسيتي، ليكزومبل تاع الاستيريفيكاسيون الاستاره والتفاعلات تاع الاستاره. كاين بزاف حوايج اللي ملاح تستفاد منهم فريمون. كاين ثاني الاقمار الصناعيه في الميكانيك، تقرا الاقمار الصناعيه وحوايج. بروغرام ليه خلاص دريري شويه شارجي باسكو كاين 7 بارفو 8 زونيتي اللي لازم ديرهم في العام تاع الباك، ولازم ليزيكزارسيس تاعهم كامل. الفيزيك ثاني لازم مير كونساي هو لا براتيك. لا براتيك لازم ليزيكزارسيس تاع بزاف راس ليزيكزارسيس باش تكون عندك لا مان وتكون توجور كوريكت في لي كالكول، باسكو فيزيك لو بليز امبورطون سي لي كالكول تاعك. ميم تلقى لا ميثود لازم لي كالكول، ماشي كيما في المات سي سولمون لا ميثود كي كونت، ميم ريزولتا n'a pas vraiment de valeur comme les sciences physiques. في الفيزيك لازم لي ريزولتا تاعك يكونوا صحاح، لازم الانسان يتعلم سواء يدير في لي كور ولا في ليكول يحضر ويتعلم فريمون كيف يحسب لي كالكول سون فوت، هذا لو بليز امبورطون. بور لي سيونس ناتورال، سيونس ناتورال حتى بروغرام مليح خلاص اللي تقراو فيه بزاف حوايج في لا بيولوجي، ولا من بعد تقراو ثاني في العلم تاع النباتات تاع التركيب الضوئي وتاع ثاني التنفس والانسان والحيوان في تقراوه عند النبات ثاني. اذا في سيونس تقراو تركيب بروتين اللي هو سوجي كبير خلاص ما تقدروش تخيلوا كيف كنتم معطينو العوام اللي فاتوا. تركيب بروتين معناتها كيف يتركب بروتين من الاديان حتى يخرج بروتين، هذا حاجه مليحه بزاف اللي تستفادوا منها تفهموها سيرتو بور اللي راح يديروا من بعد بيوميديكال. لي سيونس تاع التيرمينال يعاونوه بزاف خلاص، يعاونوه يعني من الاديان لارن تركيب البروتين. عندكم ثاني المناعه اللي حاجه مليحه خلاص تفهمها كيفاه الكور رياجي مع لي كور اللي يجيو من الاكستيريور، يعني تفوت سيونس مليحه بزاف خلاص وحلوه ثاني. ميم لي زيكزارسيس تاعها ملاح ولي سوجي تاعها ملاح. بون بور ثاني نروح لي ماتيير ليتيرال كوم لاغاب. انا فرانشمون درت فيها دي كور بارتيكولير باسكو جيتي تري فابل ان لاغاب. في les années اللي فاتوا ما كنتش فريمون نعرف لا ميثود دو ريبونس. مي فوا دير لي كور لو كونساي بور l'arabe c'est de résoudre vraiment des milliers de sujets. لازم لي سوجي دير بزاف خلاص منهم دي سونتان تاع لي سوجي تحل، باسكو في العربيه الحوايج يتعاودوا ما كانش حاجه جديده بزاف. اون فوا ديك حاجه جديده ما تكون سهله على الناس، اون فوا تحل بزاف لي سوجي يتعاودوك لي كيسيون. هذا ما كان لي كيسيون في العرب ماهوش حاجه جديده، ولا تعرف واش تقرا. باغ اكزومبل اذا تقراو على مهدي زكريا ولا على الحاجه تاع الجزائر حاجه سهله مش صعيبه بزاف، شو لازم تحل بزاف لي سوجي في العربيه. ليستوار جيو حفاظه، ليستوار جيو لازم تحفظ لي كيما لي دات ما حفظتهمش كامل، حفظت لي باينين باسكو يقولك هو المعالم الزمنيه ما يقولوش لي دات كامل اللي صراو في ليستوار. لازم تعرف لي دات الباينين ودو بيرفيرونس تخليهم شويه مع الاخر باش تشفع عليهم، باسكو كان تحفظهم في الاول تاع العام تنساهم، واللي يقدر يحفظهم ومن بعد يعاودهم سي تري بيان. مي اللي ما يقدرش سي با غراف، يقدر يحفظهم على الاخر ويكفيه الوقت نورمال، باسكو في الباك يكفيك الوقت تشتي عندك 9 موا ولا واش كيما حنا وصلنا حتى 10 موا ماهيش حاجه. لازم تحفظ لي كور. حفظت من محمود عادل الكتاب الخضر هذاك، وهذو لي ليسون عندك لي دات ولا بدهم الاساتذه تاعكم، وعندك ثاني المصطلحات. في الباك لازم تعرف سوجي كي تخير سوجي تعرف تخيرو على اساس المصطلحات، باسكو بارفو يعطيوك دي تيرم لي جامي شفتهم في العام لازم تعرف كيف تهضر عليهم انت. تسمى فوا افوار اون كولتور وتقرا مليح، تسمى الحوايج في الكور تاعك تفهمهم مليح، تقدر من بعد ما في لو تيرم تاعك اللي عطاهولك تدي فيه مليح. هذا ما يكون في ليستوار جيو باسكو ما ديتش مليح في الباك، ديت 15 دمي فيها في ليستوار جيو. هذا واش نقول لكم، هذو هما لي كونساي نقدر نقول لكم في ليستوار جيو. ليسلاميك سي بيرمون حفاظه، لازم تحفظ الكراس كامل اللي عطاوك الشيخ بريفيرونس الكراس، ومن بعد عمرك شويه هذوك المفكرات ولا لي زعما اللي تجيبهم من لي بريل، باسكو الحفاظه تاع الاستاذ تكون ستيل مليح اون بليس كي كتبها بيدك. انا جيت نحفظ من دوطر سورس ما قدرتش، باسكو مانيش انا اللي كتبتهم، مانيش انا اللي راجعتهم. مي كي تحفظ ليساميك سهله بزاف وحفظتها فريمون تري فاسيل بور تو الموند. تحفظ تجيب النقطه. بيرسونالمون جي 19 sur 20 في ليساميك، دونك لازم تحفظ الكراس كيما راه لازم تحفظ كامل. تحفظ شويه لي دوفوار، بعد تجي كومبوزيسيون تاع بريمي تريمستر تحفظهم، تعاود في الدوزيام تريمستر بعد تجيك ساهله. سي با لابان تبدا في الصيف ولا باسكو الصيف انا بديت في سبتمبر، ما بديتش خلاص في اوت ولا روبوزيت العام تاع الصيف، دونك ما كانتش بزاف قرايه.
باسون فير لي لونغ. لي لونغ تقدر تقول ما قريتهمش بزاف خلاص، تما قريتهم في لي دارني جور. كيما اونغلي درت لها بالك اون جورني ولا كالكو زار. فرونسي درت اون سيونس دو ريفيزيون عند واحد البروف قبل الباك. هذا ما كان لازم تكون تعرف ما يديروك حاجه جديده. اون بليس لي سوجي تاع دوكا لو يميلو بوكو بليس فار لا كومبريهنسيون دو تكست. C'est-à-dire, une fois que tu fais le texte, c'est bon, ça va être très facile de répondre. Mais qu'est-ce qu'il y a spécial باش تجاوب على لي كيسيون تاعك؟ عندك لونغلي ثاني، اونغلي لي سوجي ملاح. مي الولاد ما يستويش يحضروا لهم، ما دوماج ما يحبوش يحضروا لهم في لا كلاس. مي دو بريفيرونس نصحكم تحضرهم باش تستفادوا بزاف حوايج. الانجلي والفرنسي ما تحتاجهمش سالمون بور لو باك، تحتاجهم من بعد باش تتعلم فيه في الجامعه ولا في دي كلاب من بعد في الجامعه. فريمون تحتاج لي لونغ. باسون لا فيلوزوفي، هذه الماده اللي كنت خايف منها بزاف خلاص. كنت مع الاول تاع العام ما فهمتش ما باك ريفيزيها، كنت نكتب غير نحضر نكتب. مي مع الوقت بديت نخرج عليها وانا في الريزولتا فينال يعني تفاجات كي ديت 18 sur 20 في لا فيلوزوفي. ما كنتش ما باس نخلص في الريزولتا هذا، والحمد لله كي جات 18 sur 20 جيتي فريمون تري كونطون. كنت فريمون فرحان بزاف خلاص بالريزولتا هذيك. شوف لازم تفهم، هي بازي سورتو على الفهمه باش تقدر تكتب. هي صعب فيها كتيبه بزاف، فيها خدمه بزاف، مي بازي سور الفهمه تاع الكور. كيما حنا داروا لنا سوجي تاع لي ماتيماتيك هل هي نسبيه ولا مطلقيه، مي درتو ديجا الكور راك درناه. اون بليس يشكو فيه لي بروف باسكو يديروا لنا يقول لكم لي سوجي اللي يشكو فيهم لي بروف، يديروا دي بروبابيليتي هكا يشوفوا بلي قدر السوجي الفلاني والفلاني يجي. دونك لازم فريمون تفهم لي كور تاعك، تحضر. مام الفيلوزوفي ما ديروهاش خدمه كبيره ولازم تحضر pour il faut s'amuser du cours de la philosophie. Il faut l'aimer. مش حاجه صعيبه بزاف ولا لي سبيسيال بزاف باش تخاف منها. مي فرانشمون مع الوقت خايف بزاف من الفيلوزوفي. درت فيها دي كور عاونوني بيان فريمون، عاونوني بزاف خلاص باش نتعلم نهضر بزاف. سورتو ما عنديش فريمون لي ليكسيكا باش نكتب بزاف. سالا الفيلوزوفي لازم تكتب، لازم تشرح، لازم تحلل. ديروا لنا دوك يقولوا لكم يفهموكم بالطرق، يفهموكم بزاف كيفاه تخدم في الفلسفه. ما استعملتش فيها بزاف لي زانال اكسترن، ما استعملت شويه كتاب شويه كراس والحوايج اللي مدوهم في ليكور، باسكو يمدوا لكم مقالات في ليكور، يمدوا لكم حوايج كاين لازم تحفظهم. مي ما لازم تحفظ مقال كامل. تما انا كيفاه كنت ندير، كنت نقرا بيان كور، نقرا بيان مقال اللي يعطيونا، باسكو باش تخدم مقال تقدر انت بالفهم تاعك وبالحجج اللي تجيبهم انت تخدم مقال خير نتاع شي خلاف عليك في الكور. باسكو انت تقدر تكون مبدع اكثر في المقاله تاعك. كيما انا زديت بزاف لي ريسورس تاع لي مات، مقاله تاع لي مات كتبت دير الحجج. لازم الحجج تاعك تكتبهم في ورقه وتحفظهم ولا تفهمهم بيان وتشفع عليهم. تما باغ اكزومبل الحجه تاع افلاطون، الحجه تاع ديكارت هكا تعرفهم بيان خلاص، وتحفظ شويه مقولات ما نقولكش بزاف خلاص. مي في شاك سوجي في العام كامل لازم يكون عندك مقوله زوج تعدل بها المقاله تاعك باش تدي اون بون نوت. هادو هما يعني لي كونساي في الفلسفه. جيسبر ما نسينا والو. كش ما يكون عندكم دوطر كونساي حطوهم لنا في الكومونتير نريبوندي لكم بعد ان شاء الله، ولا ندير نوتر فيديو باسكو جو بونس فير اوسي نوتر فيديو بور لي زانال والكتابات الخارجيه اللي نستعملوهم في لاني تاع الباك. هذا الريزولتا تاعي، الريزولتا فينال سيتي 18.35. يعني كانت فرحه كبيره خلاص في الدار هنا، كانت فرحه لا توصف، ما نقدرش نوصفها لكم يعني هكا، باسكو ما فرانشمون ما استنيتش خلاص الريزولتا يكون 18.35. هذا قلت 16 كي يطلع ان شاء الله اذا خدمت وحبيت. انا فرانشمون من الداخل حبيت 17 بين 17، مي كي شفت ما صدقتش ما عيني على الريزولتا هذا. كانت فرحه كبيره خلاص كيما بالكم فرحه تاع الباك وحدها، كانت يعني فرحه يونيك كيما نقولوا. بون بريباراسيون تاعي سقسا لنا بريباراسيون تاع ليتي. والله اللي عنده دي بروبليم في لي لونغ ممكن يعاون نروح بدي دوكيومونتير ولا يعاون نروحو بدي لي كور ديتي هكا باش يقدروا يروحوا في لي لونغ، ويتهنى منهم مام في ما يدرونجيوش في ديورون لاني باش يقرا بيان لي ماتيير سيانتيفيك تاعو. هذه بور لا بريباراسيون ديتي. ما باليش كاين اخرين يقولك يحفظ ولا ما جو كونساي با، باسكو لاني حتكون طويله بزاف وتكفيك مو كبيره بزاف، الواحد يغل ما قادر تغل. ما ساعات يجوك دي مومون تاع غلبه ما تقدرش ما تكمل، تتعب ما تقدرش تكمل لاني تاعك. ما كاينش حوايج اخرين. كاين لو مول لي ستوديون اللي حيدخلوا ان شاء الله ترمينال
عندي انا نمشي سيغ 3 راجل اللي ينجحوني في الباك تاعي. لازم تامن بالفكره تاعك، لي بليف ان اريا، تما لازم تامن فريمون بلي قادر دير الحاجه هذيك. انا فون دو موا جو فوالي اللي مازالت الورقه هنا ان شاء الله تكون هنا برك ورا والله غير لقيتها. I want to have 18. تقدروا تشوفوها. هذه حطيتها هنا، طبقتها وحطيتها في التيروار باسكو هاو البيرو تاعي هنا ونقرا. حطيتها في التيروار تاعي هنا وقلت ما ادري ناش واحد يحط ليدي ولا يحط حاجه في راسو ويامن بها، ممكن ان شاء الله في الخدمه تنجح له. دونك لازم فريمون ايمان باش حاب دير، لازم ايمان بلي قادر دير الحاجه هذيك، تسمى تدخل في لا كونفيونس تاع العبد، تسمى لا كونفيونس اون سوا، ولا كيما نقولوا الثقه بالنفس. الثقه بالنفس تاع الانسان لازم تكون كبيره بزاف. خلاص لازم نقول انا قادر، مادام الناس داروها اخرين انا بقيت قادر، مش حاجه يعني اكستراوردينار ولا. لازم كي تقول الناس داروها تامن بلي انت بقيت قادر ديرها، مش حاجه اكسبسيونيل. ثانيا لازم الاراده، لازم الاراده تكون اراده كبيره. خلاص اراده باش تخدم، باسكو كاين دي مومون فريمون في جونفي في فيفريي في مارس وين تكون شويه الخدمه صعيبه، تكون شويه شارجي. لازم فريمون الاراده باش تكمل، جامي تيس. هذه الاراده لازم ديما، والخدمه معها تما لازم تخدم، ما تتعبش. ما تتعب لازم تقول بلي ديما تفكر روحك بلي مومون الملاح، تقول تفكر مومون كاع في الصيف تاع يجي ريزولتا وتكون فرحه كبيره خلاص في الدار، هذيك موتيفي. لازم ثاني واحد الوقت كان ندير فيه هنا باش تموتيفي روحك كيما هذه باغ اكزومبل. هارد العمل الكبير يجيب نتيجه، العمل يعني المجد يجيب لنا نتيجه. هذا اكرونيم بالانجليزيه هارد ورك بيز اوف، يعني العمل بزاف يجيب لنا نتيجه ويجيب لنا نتيجه مليحه خلاص. وثالث حاجه في الباكي الوقت، تسمى لازم لك الايمان بالفكره والثقه بالنفس، لازم لك اراده، ولازم لك الوقت. الوقت في الباك عامل مهم جدا. تسمى كان عطاونا عامين ولا ثلاثه، الباك يجي سهل، الناس كانوا يعطوك عام ومشارجي وعندك لي موديل لي ماتير بزاف خلاص. تسمى لازم الانسان يرد باله من الوقت اين فوا، خاطر اذا ما لقيتش وقتك ولا اذا كنت روتار في المراجعه هذه راح تاثر بزاف خلاص النتيجه تاعك. لازم الانسان ينتبه بزاف خلاص لقضيه الوقت، ينظم وقته. كي تروح باغ اكزومبل روحت من الليسي 4:30 ولا 5 ولا 5:30، لازم دير التوقيت في بالك مثلا 6 ولا 7 تاع العشيه. لازم الانسان ينوض يخدم، ما لازمش يبقى يتكاسل ولا. ثاني كاين المشكله تاع مواقع التواصل الاجتماعي، انا حبست كيما كان عندي انستغرام حبستهم من الاول تاع العام، وفيسبوك ساعات نحيتهم من الهاتف. لازم على الاخر دير هاتف صغير باش ما تقدرش لازم كي دير هاتف صغير ما يكونش عندك لاكسي مام با من لورديناتور تاعك ولا من الاخر. لازم ما تخليش روحك تدخل المواقع التواصل باسكو راح يريح وقتك. وما تقولش بلي نقرا مع صحابي ولا يفيدوني، باسكو كاين كلشي كاين سير انترنت. كاين دي سيت كيما سيدوكيشن، كاين دي سيت ملاح كيما الدراسه، ما يخليوك تستغنى نهائيا على المواقع تاع التواصل الاجتماعي اللي راح يعطلوك بزاف. اذا في السنه تاع الباك الانسان ما لازمش يشتت الانتباه تاعو في بزاف حوايج. لازم تقول دير فرد هدف هو الباك بامتياز وخلاص، ما الحوايج الخارجيين. وبيان سور هما الدار يعاونوك بزاف في بزاف حوايج باش تنجح في العام تاعك، يعاونوك في الظروف، يفرق جميع الموارد والظروف باش تقدر انت تنجح بيان وتتميز في الباك تاعك. بالنسبه للمراجعه، كي درت المراجعه بالافواج الكبيره لا انصح بها، ما حذر منها باسكو لازم تنقص بزاف التركيز تاعك والخدمه تاعك. هي ساعات نحا فوج من شخصين الى 3 4 اشخاص على الاكثر، ومش غير 4 اشخاص. لازم المستوى تاعهم يكون المستوى تاعك ولا اكثر منك باش تستفاد منهم. تما ما نجيبش انا مستوى اقل مني ولا اقل مني بزاف اللي راح يعطلني، باسكو هذاك راح يعطلك على الدراسه تاعك. لازم ديما كيما انت في المستوى ولا اكثر منك. هذو هما النصائح يعني نجيب لهم كامل. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. ما تنساوش ديروا لنا سبسكرايب وتشغلوا الجرس تاع النوتيفيكيشن باش يوصلكم كل جديد. وكش ما كاين دي كاستيون ما تنساوش تحطوهم هنا في لي كومونتير. شجعونا باش نكملوا نديروا فيديوهات اخرين، وربي يوفقكم ان شاء الله في الباك تاعكم وتنجحوا بامتياز. وشكرا جزيلا، الى اللقاء.